بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 103 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. هنتكلم النهاردة عن حارثة ابن سراقة، بقية شهداء بدر. حارثة رابع واحد، حارثة ابن سراقة. استشهاد حارثة بيرويها البخاري في صحيحه عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن أم الربيع بنت البراء، وهي أم حارثة ابن سراقة، أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا نبي الله، ألا تحدثني عن حارثة وكان قتل يوم بدر، أصابه سهم غرب. يعني غرب يعني محدش عارف هو جاله منين، أصيب بسهم بس مش عارفين رمية منين، من أنهي جهة. فإن كان في الجنة صبرت، وإن كان غير ذلك اجتهدت عليه في البكاء. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال صلى الله عليه وسلم: يا أم حارثة، إنها جنان في الجنة، وإن ابنك أصاب الفردوس الأعلى. يعني بيعيد تاني، احنا حكينا القصة دي في أول ما بدأنا نتكلم عن شهداء بدر، كان هنا حديث بقى روية في البخاري فقلنا نقوله زي ما هو. خامس واحد عمير بن الحمام، أول شهيد من الأنصار في غزوة بدر. عن عاصم بن عمرو بن قتادة، أول قتيل قتل من الأنصار في الإسلام أثناء القتال عمير بن الحمام. ويروي أنس بن مالك رضي الله عنه قصة استشهاد عمير بن الحمام في غزوة بدر، فبيقول إيه: أما النبي عليه الصلاة والسلام انطلق هو وأصحابه لغاية ما وسبقوا المشركين لماء بدر يعني. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال إيه للمسلمين لما جم المشركين بقى؟ قال لهم: محدش يقدم منكم أو يبدأ بشيء لغاية ما أنا أكون قدامه. فلما المشركين قربوا، النبي عليه الصلاة والسلام قال لهم إيه بقى؟ قال إيه للمسلمين؟ قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض، ساعة الأمر بالهجوم أو الهجمة المرتدة زي ما قلنا. عمير بن الحمام الأنصاري هو ده اللي قال للنبي عليه الصلاة والسلام إيه؟ أنا حكيتها لكم برضو في الغزوة في الهجوم المضاد، لما قال له بخن بخن. فبخن دي يعني كلمة بتطلق لتفخيم الأمر وتعظيمه في الخير يعني. فالنبي قال له: أنت بتقول كده ليه؟ فقال له: أنا أتمنى أو أرجو أن أنا أكون من أهل الجنة اللي عرضها السماوات والأرض. فالنبي قال له: أنت منهم أو أنت من أهلها. فكان هياكل التمر فسابه علشان يدخل الحرب. ده كان يعني دي المعلومات اللي قدرنا نوصلها عن شهداء بدر. نيجي بقى عن قتلى كفار قريش وصناديدها، ونفتكر كده هم عملوا ايه في المسلمين، ونشوف النبي عليه الصلاة والسلام دعا عليهم وربنا استجاب. أول واحد عقبة بن أبي معيط، اللي كان من كفار قريش اللي لجأوا لأسوأ الأفعال وأشدها شناعة في محاولة قتل النبي عليه الصلاة والسلام والتخلص منه. لما كان النبي عليه الصلاة والسلام بيصلي وهو جاله من خلفه من وراه وحط ثوبه حوالين عنق الرسول عليه الصلاة والسلام وخنقه خنق قوي، إلا إن أبو بكر جه وأبعده عنه، قال له: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم؟ طبعا دي آية نزلت في القرآن. ومرة تانية عقبة ابن أبي معيط ده جه بأحشاء جزور، أو اللي هو لما الناقة بتلد المولود بتاعها بتخرج الخلاصة بتاعت المولود، جابها وحطها على راس النبي عليه الصلاة والسلام بقذارتها بالدم اللي فيها، حطها على ظهره وهو بيصلي وهو ساجد في الصلاة. فجت ستنا فاطمة رضي الله عنها وكانت فتاة صغيرة، أزالته ودعت على من صنع ذلك. وبعدين أما النبي رفع عليه الصلاة والسلام راسه من السجود، دعا عليهم قائلا: اللهم عليك بقريش، اللهم عليك بقريش، اللهم عليك بقريش. وبعدين سماهم واحد واحد: اللهم عليك بعمرو بن هشام، وعتبة بن ربيعة، وشيبة بن ربيعة، والوليد بن عتبة، وأمية بن خلف، وعقبة بن أبي معيط، وعمارة بن الوليد. عبد الله بن مسعود بقى بيقول ايه: والله رأيتهم صرعى يوم بدر كلهم، وسحبوا إلى القليب أو القليب، يعني كلهم اتقتلوا في بدر في أول معركة. كل اللي الرسول سماه في الدعوة دي اتقتل في بدر، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ولما اتقلبوا في قلب القليب ده، الرسول عليه الصلاة والسلام قال: واتبع أصحاب القليب لعنة. طبعا يعني هم عادوا الله ورسوله، وقتلوا كلهم في معركة بدر. نيجي بقى عند مين؟ رأس الكفر
أبو جهل، اسمه عمرو بن هشام، وكانوا بيقولوا له أبا الحكم بن هشام. أبو جهل ده عقد اجتماع مع القوم بتوعه في يوم عشان يقول لهم إنه يحفزهم ضد النبي عليه الصلاة والسلام، ويقول لهم اللي هو عملوا فيكم سفه آلهتكم وعيب دينكم وبعدين لازم نقتله، فلازم نتخلص منه من اللي جه بيه، وعاهدهم إنه هو هيقتله. وفي يوم جه للنبي وهو بيصلي وقعد يراقبه من بعيد، وبعدين قعد يستناه لغاية ما حط جبهته على الأرض وهو ساجد، فمسك حجر ورايح عايز يرميه بيه، إلا إن ربنا منعه سبحانه وتعالى، وطبعا أنقذ النبي من غدره ونجاه من شره. وبعدين رجع أبو جهل يجر أزيال الخيبة وما قدرش يموته، حتى أبو جهل بعد كده هدد النبي إنه إذا رآه بيسجد عند الكعبة قال له هيدوس رأسه. فكان النبي عليه الصلاة والسلام في يوم بيصلي عند الكعبة وبيقرأ أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، قرأ سورة العلق لغاية ما وصل كلا لا تطعه واسجد واقترب. ولما سجد النبي عليه الصلاة والسلام برضو راح أبو جهل عشان يدوس على راسه وعلى رقبته، إلا إنه ما قدرش يحقق وعيده ورجع تاني برضو بيجر أزيال الخيبة. فلما النبي عليه الصلاة والسلام خلص الصلاة وقالوا له ده كان جاي يعمل كذا، فالنبي عليه الصلاة والسلام قال لهم لو فعل لأخذته الملائكة عيانا، يعني كان الملائكة اللي بيحرسوا النبي عليه الصلاة والسلام كانوا هيسحبوه قدام الناس كلها. ده أبو جهل بن هشام، واللي اتقتل وقتلوه فتيين، أصغر فتيين في الحرب. نيجي لأبو لهب وزوجته اللي برضو كانوا بيؤذوا النبي عليه الصلاة والسلام، وكان اتعرض لكتير من الأذى من قبل أبي لهب وزوجته اللي هي كانت شريكة في صب الأذى على النبي عليه الصلاة والسلام وإعلان تكذيب دعوته. ونزلت طبعا فيهم سورة المسد، تبت يد أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. وسبحان الله الآية نزلت أو السورة نزلت وهو حتى ما فكرش يقول طب أنا هكذب محمد وحسلم، طب أنا هكذب القرآن اللي نزل وحسلم. هو ما فكرش يقول كده، هو كل اللي همه ان محمد بيهجوه هو وزوجته، وكانوا عمالين بيدبروا له المكائد. كانت زوجته دي بتضع الشوك في الطريق اللي النبي عليه الصلاة والسلام بيمشي منه، وكانت تضع الأوساخ على باب بيته، وكانت بتؤذيه بلسانها وتفسد بينه وبين الناس بالنميمة. ولما عرفت ان ربنا توعدها بالنار هي وزوجها راحت له بالحجارة عشان ترميه بيها، إلا إن ربنا سبحانه وتعالى عمى بصرها عن النبي عليه الصلاة والسلام. وطبعا احنا قلنا ان أبي لهب أصيب بالعدسة اللي قتلته بعد سماعه بانتصار المسلمين في غزوة بدر. كمل الحلقة الجاية بإذن الله. كده خلصنا شهداء بدر وخلصنا المشركين في بدر. إن شاء الله هندخل في موضوع جديد الحلقة الجاية بإذن الله.